غرد يا طير بهالخبر خل تسمعي البري، أهل الأرض وأهل السماء مدعوة هالمسي. العقد القران اللي يجمع أشرف بشر سوية، زوج رسول الله علي للطاهرة الزكية. رفعوا الهلاهي يا أهل السماء، أعظم عريسة علي وفاطمة. يلا ويلا يا أهل السماء، أعظم عريسين علي وفاطمة. يا سامع الصوت صل على النبي، صل على النبي تزوي فاطمة العلي. بخر يا جبريل الوصي ورتل التلاوة عنده، وبقول أعوذ وحصنه عن الذي حسده. هنيا إلى رب أكرمه ورافع مقامه عنده، خلاه بعلي الفاطمة وطول العمر تسنده. يا حيدر اليوم ربك فضله، أهدى لك الخير من عرشه إليك. يا الله ويا الله ربك فضلك، أهدى لك الخير من عرشه إليك. يا سامع الصوت صل على النبي، هالليلة تزوي فاطمة العلي. يا الله ويا الله صلوا على النبي، هالليلة تزوي فاطمة العلي. يا حوم زفوا بفرح هالليلة أم أبيك، وطشوا من الجنة وري خلي تبارك بيك. هاي الجليلة الطاهرة ما حد قدر يدنيك، لا زياد لا عمرو فقط حيدر يلوق عليك. ربك يا زهراء من عرش أمر يصبح حلي يا ليت علي خير البشر. يلا يلا من عرش أمر يصبح حلي يا ليت علي علي خير البشر. يا سامع الصوت صل على النبي، صل على الليلة تزوي حيدر علي ويفاطمة. فرشوا البساط الأحمر يمشون ونشوف النبي، وياهم دليل استبشر. يعلم بعد مدة الفرح أكثر يزيد وأكثر، من هالزواج لهم يجي زينب شبير وشبار. من هالكريمين لابد الثمر، الله هداهم قمر يتبع قمر. يا الله يا الله لابد الثمر، الله هداهم قمر يتبع قمر. يا سامع الصوت صل على النبي، هالليلة تزوي فاطمة العلي. يا الله يا الله صلوا على النبي، هالليلة تزوي، هالليلة تزوي فاطمة العلي. Thank you.
يوم جيتك لحد بيتك ليت بنتك أنا تقدم على الملة بشرع الله ونص الدين بات أمامي مرادي غلط وادي طلبتك قولها ليت فقير الحال فقير المال غني المبتخل الهم أعف النفس وصلي الخمس وراعي ربي الأعظم ومهما صار مع الأقدار أبرضى بالذي مقسم صلى الله على محمد وآله سادات أهل الفوز والفلاح. وبعد، قال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وآله: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه تزوجوه. هذه المقدمة إن شاء الله، والطلب على عم الشيخ أبو حيدر. فليتفضل. الوجوه الكريمة والمنقولين ويانا يطلبون إيد كريمتكم النبيلة الأصيلة الابنة. ألف هلا بكل الجايين. الله ويا هلا هاي العشيرة العريقة خواننا وهاي العائلة الكريمة. نعم. انتشرف بيكم وإحنا يزيدنا فخر ننطي بنتنا لهذه العائلة، عائلة معروفة على مستوى عالي. عم أرجوك لا ترمي الشوك في عيني وقلبي المغرم بطهر الأرض عرفنا بعض من احنا صغار لو تعلم لا تحرمنا لا تعدمنا وربك ما رضى بالظلم يا عم ناظر ترى الخاطر يا بيها من سنين كم يا راعي الخير هوانا طير لا توقف في طريق الحلم وخذ مني وعد إني أخليها في مجرى الدم ولا مقبول عيش الفكرة دي يا عم بعد بنتك أنا حلف لك علي تحرم بنات آدم ولو دنياي حكايتناي بغنيها بجرح وهم وهذا القلب عمي صعب حلف بعشقها وقسم بقول لك شي مدامي حي أموت وغيرها يحرم بكل الياس بقول للناس حياتي خانها درغم